السلام عليكم. والله هذا الفيديو غادي نقوله الناس تموشنت، puisque على بالك كنت نهضر شوية باللغة العربية باش يفهموني ولا يشوفوا واحد اخرين بالك اللي يعرفوا اللغة العربية الفصحى، بصح ما كاينش كيما الدارجة. انا الحاجة اللي نعرفها على تموشنت c'est que ناس، la majorité تاع المجتمع الناس مثقفين ومارقين وقافزين، بصح غير في واحد الحاجة اللي راني نشوف فيها انا، هادو اللي راهم اديني هاد الفتنة وهاد المؤامرة اللي داروها لي، اغلبية تاع المجتمع تاع تموشنت راه سامعين بيا. انا مواطن جزائري كسموني جلطي احمد، انا ولد وهران وراني خدام هنا في تيموشنت، راه عندي سنوات هنا في ال DJS. انا راني نبات في l'auberge، بت في l'auberge هذا القديم وعاود الجديد هذا، وبت حتى في l'auberge تاع تيرغا. انا كنت ساكن بسكنتي ساكن في الدوار الابيض. تما قدامي la cité كانت عادة كي حلات، كنت عادة كي ديت السكنة تاعي تما en face ليا كانوا يجيو يفسقوا وحدين عندهم pouvoir، ça y est اللي هدوني بالقتيله بالسلاح، وروح روح القضية كبرت ومنا، وهذاك الوقت هي طيح وتنوض. وهادوك ولاد الحرام c'est une mafia، ماشي قيادة، قواده، خاطرش علاش يمثلوا غير روحهم. انا تعاملت مع الامن وتعاملت مع العدالة وما عندي حتى مشكل من جهة الدولة. انا الشيباني تاعي كان قيادي في جيش التحرير، الوليد تاعي مجاهدة وجدي شهيد، ما عنديش مشكلة. بصح انا نتمشى بنيفي مرفوع، راسي مرفوع، عندي النيف انا وعندي راسي toujours مرفوع، والجزائر للجميع، عند كاع الناس. بصح هذا المرخص هذا راني نقول لك، انا ملي جيت هنا لتموشنت ما عندهمش zéro، هما zéro مرخص، ما ديوتين، يخدموا بنساهم بماتهم خواتاتهم، وقاعدين هما قاعدين في القهاوي حال فما كي الكروكوديلات، يصيدوا في عباد الله، يضربوا الناس في ظهرها ويديروا لها التيكيات. انا واحد منهم، انا بايت في l'auberge جديد، والناس يبيعوا ويشروا فيها. علاش هادوك العناصر المرخص اللي حرمت عليهم ممارسة الدعاره طالقين الاشاعات والتشويه تاع السمعة ويشوفوا القروده؟ هادو الاعوان الامن، الاعوان تاع الامن هادو les agents، كاين فيهم التراريسي نحترمهم، بصح اغلبية تاعهم كعايل تاع الكلاب، كي كعاله تاع الكلاب، كي يجي قلبه من الودن يقول لها واش دير واش دير. واحد مقيم résident يجيب تما يقول لهم باللي ها واش تقولوا في هذاك السيد، ايا يقولوها normal، يوجدوا لك الملفات يا باش علاش باش يلصقوا فيك، يديروا لك ticket تاع الدعاره وتاع ما يخلفوها لك، ايا مع التالي تلقى روحك en justice، ايا يتمنى لك باش تدخل الحبس. المشكلة ان اغلبية تاع الزملاء تاع العمل تاعي، la majorité تاع les collègues مشاركين في هذه الفتنة، والدليل عليهم او الدليل تاعهم على بالهم بلي انا تراس عليهم وراجل عليهم، وهما مرخص، هما مرخص، كثريتهم ديوتين، la majorité تاعهم رجال ونساء، نساء ما كان له نطيح، لخاطرش علاش غادي يجي واحد النهار اللي نولي نفالطي. هادو كون جاو كون ما جاوش الضربة كون ما جاتش من عندهم، كون راهم اجتمعوا يقولوا هذا collègue تاعنا راه مغبون، هما يدعموني، بصح هما la majorité تاعهم رخص. ايا الناس تموشنت قادروا رواحكم، راني نهضر مع التراريس نقادرهم ويقادروني، بصح هذا المرخص نقول لكم الله يلعنكم دنيا واخره. يا المرخص انتم ديوتين وما عندكم الشرف، يا المرخص انا راجل عليكم وشريف عليكم والاسرة تاعي محترمه.